ما هاب قولا، ما هاب قولا ولكن القصيد أبى. مذ أقبل الموت فر الشعر واحتجبا. ما هاب قولا ولكن الكلام بكى، فهيبة الموت أعيت ألسن الخطبا. ما هاب قولا ولكن الحروف هوت بين السماء، فصاغت دمعها سحوبا. ما هاب قولا ولكن الحروف هوت من السماء، فصاغت دمعها سحبا. تناثر الحبر في كفيه حين رأى دم الشآم على الأوراق قد سكبا. ضجت به الأرض فالأوراق تكتبه، وزلزلت روحه من هول ما كتب. تكالب الهم في عينيه منذ رأى ما شيب القلب مما أفزع العربا. كأن كل صروف الدهر أزعجها شدى دمشق، فآلت تسحق العنبا. كأن كل صروف الدهر أزعجها شدى دمشق، فآلت تسحق العنبا. حرب وبرد وزلزال يدمر ما أبقى الزمان من الهامات منتصبا. كأنما وجع الدنيا تجمع في هذه الليالي، فثارت في الورى غضبا. بأي وجه يقول الشعر ذو وجع إن خط سطرا رأى في سطره حلبا؟ بأي وجه يقول الشعر ذو وجع إن خط سطرا رأى في سطره حلبا؟ بأي وجه يلاقي الموت وهو هنا ما بين موت وموت يشهد الكربا؟ بأي وجه ينادي الحرف حين نوى أن يرثي الشام لكن القصيد أبى؟ نادى على الشعر، نادى على الشعر، رد الشعر معتذرا من الشآم وضم الموت وانسحبا. ما أوجع الموت مطمورا بلا كفن، ما أوجع الموت مطمورا بلا كفن تحت البيوت التي اهتزت له طربا. ما أوجع الموت، كف الموت عاهرة خانت بليل وفرت بالضحى هربا. ما أوجع الموت، أهل الشام ليس لهم من الحياة سوى أن يدفنوا غربا. ما أوجع الموت، أهل الشام ليس لهم من الحياة سوى أن يدفنوا غربا. ما أوجع الموت، حتى الياسمين بكى من الجراح التي هدته وانتحبا. لله أنت، لله أنت عروس الأرض جنتها، لم تكب خيلك لكن الزمان كبك. وعلى رغم شح الموارد يبقى هذا البلد السباق لنصرة أهله، أشقائه العرب وإخوانه في الإنسانية في تركيا. ولهذا البلد، ولأنه يستحق منا أن يكون أول الحب وقبلة الحياة، أقول: ترابك مزهر والعيش صعب، ترابك مزهر والعيش صعب، وماؤك رغم شح الغيم عذب، وشمسك
مثل أم حين تدعو بنيها للنهوض ولم يلبوا، بها غضب عليهم من لهيب، بها غضب عليهم من لهيب يخالطه من التحنان سحب، يلون صوتها في الريح حلم فيرسمها على العينين هدوء. وما تقسو على الأبناء أرض إذا قالت أفيق اليوم صعب، لئن يجحد هواك قليل حظ أضاع سماه أو أخطاه درب. لئن يجحد هواك قليل حظ أضاع سماه أو أخطاه درب، فرب متيم أضناه شوق إليك وقاده للدرب حب. بنوك بنو النشامى تاج عز على هام الزمان المر، صلب ترعرع في ضميرك كل سيف وحلق بالسجايا منك سرب. ومجدك مستمد من تراث به اختالت على العربان عرب. رجالك قدموا مهر المعالي دما، فعلاك للدحنون ثوب. جبلت من المكارم يا بلادا بخور شهيدها مسكا يشب. وفي قلبي وجيب ليس يخفى على هذه الديار، تقول صب. ألا ابن الأرض يوجعني بكاها إذا ما دمعة سفكت أهب، إذا ما شوكة خدشت رباها تفطر من نزيف القلب قلب. وإن ضم الزمان على بنيها وخان أمانة الرعيان كلب، يظل بها. ألا ابن الأرض يوجعني بكاها إذا ما دمعة سفكت أهب، إذا ما شوكة خدشت رباها تفطر من نزيف القلب قلب. وإن ضل الزمان على بنيها وخان أمانة الرعيان كلب، يظل بها على رغم الرزايا قلوب لست أتركها وصحب. وأنك رغم ضنك العيش عندي من البلدان في قلب أحبه.